مساء الخير دكتور. مساء الخيرات. قيل مؤخرا أن الشخير مؤشرا لمرض في القلب، ما تعليقك؟ الشخير كلنا نعرف ما هو الشخير. الشخير يحدث بين النوم السطحي والنوم العميق في الفترة أكثر شيء بيصير. طبعا بيصير لأسباب تانية، ممكن هلا الأبحاث الحديثة دلت على أنه له علاقة بالقلب، ولكن هو طبعا بيحدث لأسباب كثير. أحيانا بتكون أسباب بسيطة مثل الاحتقانات والالتهاب التحسسي مثلا، التشريح تبع الأنف، وجود باميات أو ضخامات داخل الأنف، أو ضيق في المجرى، أو من قلة النوم. إذا واحد كثير تعبان ونام بيشعر، إذا واحد جسديا تعبان ونام بيشعر. التدخين بيعمل، الكحول بيعمل استرخاء بالتشو بالنسيج اللي بجدار البلعوم، فبصير كمان بيرتخي وبيسد المجرى. هو دائما بيأشر على انسداد في مجرى التنفس. من الناس اللي زيادة بالوزن واللي هن كمان هدول كثير بيكون ممكن يكون عندهم عرض على مؤشر قلب خاصة، هدول بصير في أنسجة كثير رخبة جوا وتسد مجرى التنفس مع زيادة الوزن، فممكن يكون عرض مؤشر لمرض في القلب. لذلك هلا بينتبهوا عليه، وخاصة لما يصير الشخير على، بس يكون الشخير قوي بعدين بيتناقص بعدين بتوقف التنفس، بيسموه سليب أبنيا، يعني توقف التنفس أثناء النوم. بيكون أحيانا شديد، بيقوم المريض بينط وبيصحى، وأحيانا بيكون بيخف بعدين بيرجع بيصير بيقوى. طبعا بيكون مؤشر أكثر إذا صار أكثر من 5 مرات بالساعة. عادة بيكون طبعا مزعج، شو لنا كلياتنا، للشخص نفسه أو للشريك، الزوجة، فمزعج للناس اللي موجودين، مزعج جدا، ولذلك لازم نستقصيه. طبعا ببين بالحالات الحادة إذا كان في التهاب بالعوم أو التهاب بالأنف، ببين بالحالات الحادة، أما لما يكون مزمن يتكرر لازم نستقصيه. طبعا الآن مشان نعرف الموضوع اللي له علاقة بالقلب، كل الأسباب البسيطة ممكن نحلها. طبعا الحل عن طريق تغيير نمط الحياة، إنه يصير الواحد ينام بشكل جيد، يعالج الالتهابات إذا وجدت، بالنسبة يوقف التدخين، يقلل أو يوقف التدخين، الكحول، عدم تناول الكحول، والنوم كثير مهم إنه ينام على جنبه، ما ينام على ظهره، لأنه كمان هي بتعمل ارتخاء بالنسج وبسد المجرى. فهدول ممكن يجربون الواحد، كثير من الحالات بتستجيب له. لكن بالنسبة للسليب أبنيا أو توقف التنفس أثناء النوم، بده استقصاء بشكل جيد، إنه بنحط جهاز يسجل عدد مرات التنفس وضربات القلب ويقارن بيعطينا كل المعلومات، ويبين انه اذا الحاله خطيره. ولذلك المريض هذا بنستقصيه اكثر من الناحيه القلبيه، بنعمل له اختبار جهد، بنعمل له ايكو كولر دوبل، يعني ايكو تعقب نقطي، او كل الاستقصاءات اللي لها علاقه بكشف مرض القلب بنساويها عند الشخص. وكثير من الناس بيجي بشكل، لكن بيكون محظوظ انه انكشف مرض القلب وتعالج احسن، لا سمح الله ما يؤدي فيه لجلطه ومشاكل ثانيه. فديروا بالكم على حالكم واتبعوا النصائح اللي لازم تصير، وناموا منيح، ناموا تصحوا. شكرا دكتور.